Okay. Yo الصفا، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم اخوتي غادي ندير لكم vlog، ولكن قبل ما غادي نبداو بغيت ندير لكم واحد unboxing. وصلتنا واحد الكرتونه من شي شركه، ما عرفتش شنو هي الصراحه. Alors غادي نحلوها وغادي نشوفوا شنو عندنا هنايا. اللي بغيت نقول لكم هو هذا ال vlog هذا واعر، مخدوم ب qualité زوينه. Alors هذا ال vlog هذا غادي يكون نهار اللي من مورا Formula E اللي في مراكش، اللي شفتوا ال vlog ديالو. كنت مع influencers، اللي كنت انا influencer. غادي نوريكم، voilà. وما خوتي، دابا ما نطولش عليكم، نبداو ال unboxing ديالنا ونشوفوا شنو فيه. Alors نبدا لكم من التحت وانا طالع. وصلتنا واحد السبرديله اللي هي هذه اللي دان، هي واعره، qualité ديالها زوينه. وكيف ما ديما، بلا ما نبقاش نعاود لكم، هو ان اي حاجة عجباتكم راه غادي تلقاوها في ال description، هبطوا غادي تلقاو ال lien ديالها. هاد السبرديله هذه زوينه. نجيو للسروال، voilà، فيه واحد السلسلة هنايا وواحد اللعيبة في الركبة بحال هكا، voilà. وصلنا خوتي التريكو هذا، فيه هاد اللعيبة من التحت بحال هكا، ممكن تلبس من التحت. فيه واحد ال col واصل حتى لهنايا. Vraiment عجباتني كاع داكشي اللي صيفطوا ليا، voilà. المهم sponsor زويون، سخونة البرد هذا اخوتي. نتوما وكاسكيطه، voilà. المهم شكرا، thank you so much. المهم شحال من واحد فيكم غيبقى يدوي ويبقى يقول سيمو واش هاد الفيديو هذا sponsorisé او لا لا. Oui خوتي، هاد الفيديو sponsorisé. شفتوا الحوايج اللي وصلونا، حوايج زوينين ساهلوا ندير لهم unboxing. Alors الا عجبكم اخوتي غتلقاو ال link ديالهم في ال description و voilà هادشي اللي كاين. ما نطولش عليكم اخوتي ونبداو ال vlog ديالنا. والصفا معكم سهيل. جيت اليوم غادي نبدا ليه ال vlog، انا اللي غنبدا ليه ال vlog اليوم. ها هو معنا الصاد. إيه، معنا سهيل اليوم الدراري. معنا نوفل. نوفل كيتعني. المهم المهم اليوم غادي نبداو vlog هنا في مراكش. انا هاد الصاد كيعجبني بزاف هاد الصاد هذا. سهيل راه من الناس قدام ديالك. الله، أنا غادي نموت، أنا غادي نموت. لا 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 لا، والله العظيم. والله الا كيعجبني هاد الصاد. شوف. صاد والله الا داكشي من القلب، فهمت؟ ترى داكشي من القلب اخويا. ترى عرفتي شنو؟ ترى من القلب. هذا ال deuxième jour ديالنا في مراكش. Déjà البارح بدينا في فورمولا وهذا ال second day. Alors نشوفوا شنو غادي نديرو فيه دابا ان شاء الله. محركين الجامع الفنا ان huit 18، كنتصور لكم قبيلة بال10. Alors دابا انا كنصور غير ب 18، sais pas كيفاش هاد ال plan كيفاش كيبان، ولكن la qualité تلقاوها زايدة bien sûr. حنا دابا يا خدينا ليه الكاميرا غادي وما عرفين هو بعدا مشي صور. ها هو مشي صور. ما عاقش. لا لا، الشيء قال لي كيصورك، قال لي راه كيصورك. دابا حنايا الا دخلنا بحال هكا هازين كاميرا غادي يسحب لهم حنا touristes، وحنا راه حنا مكحطين كثار منهم. ورانا ماشي جا عندي وكندير له. قال لي لا راه كنخاف هو كيصور فيه هذا. عرفتي اش غنديرو؟ وين غنلعبوا les défis، غنديروا les défis اللي جات فيه غنحكموا عليه يدير شي حاجة. لا لا خصك تلعب معانا. لعب انا وياك. لعبوا انا وياك. شوف انا نلعب انا وياك، غنديروا انا ويا les défis اللي جات فيه الاخر يحكم عليه يدير شي حاجة. صافي. اي حاجة. اي حاجة. يلا سير حكم عليه. حكمت عليه هو انه غادي يمشي يصور لي cinématique شي واحد، ولا شي واحد عزل لي شي واحد مزيان يتصوروا لي. يلا سير. شوف فيها. غادي يمشي عند مول الحناش، غيهز حنش، غيقول لي عطية ليا، غياخذو وغيمشي. غيبقى غادي بحال غادي به صافي. غنشوفو مول الحنش شنو غيدير. انا غنصور ال réaction ديالو. صافي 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 ربحتو، ما كيعرفش. لا صافي، لا والو، شوف ما كيعرفش. ما عرفتش بلاصة سميتها ولكن بلاصة.